Bonjour, j'espère que vous allez bien et j'espère que vous portez bien avec ce confinement. في هذه الفيديو إن شاء الله je vais essayer un peu d'expliquer البارتي ديال الريزو بيرت من الريشيرش اوبيراسيونيل. شفنا بزاف ديال لي ستوديون لي ستوديونت الله يجازيهم بخير شرحوا بزاف ديال لي ماتيغ، مي شفت بريسك حتى شي واحد ما شرح هاد لا ريشيرش اوبيراسيونيل للناس ديال لي كوي جيستيون. اي جو في essayer في هاد الفيديو نبارطاجي معكم واحد الشابيتر ديال الريزو بيرت اللي كنت فاهم زعما شويه في الريشيرش اوبيراسيونيل. كنتمنى كاع من الناس ديال من الطلبه الاخرين يعني اللي ضابطين لي شابيتر الاخرين ديال سامبلكس ريزو دو فورد و لا ميثود دو غراف و بيان لا تيوري دي غراف حتى هما يشرحوا، واخا كل واحد يشرح غير شابيتر كوم سا يعني لي تيجيو ما يبقاوش واحدين، اللي فاهم شي حاجه ما يبخلش على الاخرين في الشرح ديالها. دونك بلا ما نطول عليكم، دونك le réseau PERT ou bien l'application de l'algorithme PERT permet via le calcul de réseau de déterminer le chemin critique. هذا الشومان كريتيك شنو هو؟ يقدر يكون هو لا ديغي مينيمال ديال لا رياليزاسيون دو بروجي، يقدر يكون هو الكو مينيموم باغ اكزومبل ديال لا برودكسيون ديال واحد البرودوي، يقدر يكون هو التراجي مينيموم من واحد البوان A لواحد البوان B. Et constitue l'objectif de gestionnaire. Pour le trouver, on utilise les calculs de réseau. Les calculs ديال le réseau. Le réseau PERT composé d'activités et d'événements. Le calcul de le réseau va porter sur deux composants. Les événements, les le calcul des dates, et les activités, les marges. Pour les événements, ou bien pour le calcul des dates, les dates au pléto inversées et les dates au plétard. Pour le calcul des marges, on a trois des marges. On a la marge certaine, on a la marge libre et la marge totale. Donc, on a l'événement, واحد ليفينمون اي واحد ليفينمون جي بيناتهم واحد لا دوغي. هاد تي اي كيتسماو لي داتو بليتو، اي هاد لي دات وهاد تي اي بريم كيتسماو لي داتو بلوتار. غنشوفو اكزرسيس باش نفهمو هاد ليكزرسيس. سيتي ان اكزامان جو بونس ديال مسيو سكوري، جو با ديال 2018 واقيلا ولا 2017 ما عقلتش، مي نحاول نشرح هاد لي نوسيون اللي هضرت عليهم في هاد ليكزرسيس هذا. دونك عندي واحد الريزو بيرت فيه واحد لي طاش من ا حتى لاش، ا بي سي دي جيسكا اش. عندي لا ديغي ديال هاد لي طاش، عندي لي طاش بريسيدون. كيسيون الاولى قال كونستروير لو ريزو بيرت اسوسي او بروجي. كيسيون الثانيه ديتيرميني لو شومان كريتيك et l'interpréter. دونك بور كومونسي شنو كنديرو؟ كنشدو ديك الطابلو كنزيدو واحد لا لين كنديرو فيها لي طاش سويفونت. كيفاش؟ باغ اكزومبل غنمشي مثلا لي طاش بريسيدون كنشوف مثلا شنو عندي هنا. عندي اي بي، عندي في لي طاش بريسيدون ما كاينينش، يعني او بي ما قبلش منهم، ما كاينش قبل منهم دي طاش. عندي سي مثلا و دي عندهم دي طاش بريسيدون. شنو غنمشي ندير انا باش نعرف ندير لا كونستركسيون ديال الريزو بيرت؟ شنو غنمشي ندير؟ غنمشي نشوف بعدا فين كاينه عندي في سي اي عندي في او. دونك غنجي لا و غندير سي او او اي كنضرب على اللي كانت في سي او، كنضرب عليها كنباغيها. ابري كنشوف بي، فين عندي بي؟ عندي في دي عندي في جي. دونك كنجي كنحط في لي طاج سويفون، كنحط بي، كنحط بليتو دي اي جي اي كنباري بي. غنمشي نشوف سي، غنشوف الطاج سي فين كاينه في اف. سي بون، يعني كاينه غير في اف. دونك كنجي كنحط اف اي كنباري سي. دي فين كاينه حتى هي في اف. كنجي كنحط اف اي كنباري دي. كتبقى لي اف فين كانت في اش. دونك كنحط اش كنباري اف. اي جي حتى هي كانت في اش، كنحط اش كنباري جي. اي اش ما عندهاش واحد لاطاش بريسيدون بليتو واحد لاطاش سويبون، حيت ما كاينه حتى شي وحده من هاد لي طاش. دونك علاش درت هادشي هذا؟ باش نعرف ندير لا كونستركسيون ديال الريزو، حيت اصعب حاجه في الريزو بيرت هي انكم تعرفوا ديروا لا كونستركسيون ديال الريزو بيرت. دونك كنجي للنيفو زيرو، كنبداو ديما بالنيفو زيرو. قلنا ا و بي ما عندهمش دي طاش بريسيدون، يعني غيخرجوا ليا ا وغيخرج ليا بي. ها هي ا لا ديغي ديالها هي جوج، اي بي لا ديغي ديالها هي 4. دونك هادو ما عندهمش دي طاش بريسيدون، يعني غيخرجوا من نيفو زيرو. اي ابري عندي بلي ا غيخرجوا منها سي او او. دونك فوالا ها سي ديالي ها او. سي لا ديغي ديالها هي 4 اي او هي 6 خارجين من ا. بور بي غتخرج دي اي جي. دونك هاد دي
لا ديغي ديالها هي جوج، و جي هي 4. دونك فوالا دي فوالا جي. ابخي غنمشي نشوف سي وهاد سي هادي و دي، غنمشي نشوف شنو تابعهم. ها هي سي تبعها الاف، ها هي دي تبعها الاف، يعني غنفهم بلي غيتلاقاو في واحد الميم ايفينمون. غنمشي نشوف عاود جي تبعها الاش، الاف تبعها الاش. دونك نرجع بعدا للسي و دي ديالي. قلنا السي و دي تابعينهم شنو؟ ها السي هاد دي شنو تابعها؟ ها هي دي ها هي سي، يتلاقاو في واحد ليفينمون اف، يعني بجوج بهم عندهم واحد ليفينمون. دونك كندير واحد ليفينمون وكنخرج منه الاف. ابخي هاد الاف شنو الطاش اللي غتبعها اش، اي جي حتى هي غتبعها واحد لاطاش اش. دونك كنفهم بلي اف و جي غيتلاقاو في واحد الميم ايفينمون اللي غيخرج منهم واحد لاكتيفيتي، غتخرج منهم واحد لاكتيفيتي سميتها اش. دونك هادشي اللي كندير اش. نجي دابا نقرا الريزو دو بير ديالي باش نعرف واش درت هادشي صحيح ولا ما درتش هادشي صحيح. حيتاش سكي ديفيسيل في هاد الريزو بير هو انكم تعرفوا ديروا لا كونستركسيون ديال هاد الريزو هذا بلا ما تخطئوا، حيت اين فوا ديروا تحطوا الريزو صحيح صافي ليكزارسيس كيسهل. دونك قلنا عندي ا و بي ما قبل منهم حتى شي حاجه، ليفينمون زيرو ما عندهمش دي تاش بريسيدونت. ابخي قلنا ا كيخرجوا منها سي و او، سي سا، ها سي اي ها او. بي عندهم لي تاش سويفون اللي هي دي اي جي. قلنا بلي سي غتخرج منها الاف وحتى دي غتخرج منها الاف، يعني غيتلاقاو في واحد الميم ايفينمون. ها هي سي ها هي دي ها هي خرج منهم الاف. غنجي عاوتاني الاو ما عندهاش قلنا واحد لاطاج سويفون، يعني غتمشي ديريكتومون ليفينمون التالي اللي هو 5، ليفينمون فينال ديما كنبداو بزيرو. و سا ديبون لي نيفو، يقدر يكون عندي 5 6 4 سا ديبون لي زيكزارسيس. دونك او كتمشيو ديريكتومون ليفينمون 5 يعني اللي هو التالي حيت ما عندهاش واحد لاطاج سويفون. ابخي كنشوف اف اي جي عندهم ميم طاش سويفون اللي هي اش. دونك كنفهم بلي غيتلاقاو في واحد ليفينمون، ها هي جي وهي اف غيتلاقاو في واحد ليفينمون 4 وغيخرجوا لي واحد لاكتيفيتي اش اللي هاد اش هي لاكتيفيتي التاليه، ما عندهاش واحد ليفينمون موراها. ها هي ما عندهاش ايفينمون سويفون، حتى او ما عندهاش واحد ليفينمون سويفون، يعني غيتلاقاو لي بجوج بهم في ليفينمون 5. دونك هذا هو الريزو دو بير ديالي. ابخي كنمشيو للكالكول ديالاش ديال لي دات. قلنا هاد الريزو دو بيرت كنشوفو فيه جوج الحوايج، كالكول ديال لي زاكتيفيتي وديال لي زيفينمون. لي زيفينمون كنحسبو فيهم لي دات، اي لي زاكتيفيتي كنحسبو فيهم لي مارج. دونك نمشيو للكالكول ديال لي دات، غنحسبو لي دات او بليتو. لي دات او بليتو هما هادو اللي كيكونوا هنايا باش نعمرو الريزو بير ديالنا. كنبداو بتي زيرو، تي زيرو هي زيرو حيت ليفينمون الاول. كنمشيو لتي واحد، تي واحد شنو هي تي زيرو بليس دو، يعني تي واحد ايكالا جوج. ابخي كنمشيو لتي جوج، ها هي تي جوج شنو كتساوي تي جوج؟ هي تي زيرو بليس 4 كتعطيني 4. تي 3 قبل منها سي 4، قبل منها دي 2، يعني قبل منها ليفينمون تي 1 ليفينمون تي 2. دونك كندير الماكس ديال تي 1 بلس 4 اي تي جوج بلس 2، كناخد الكبيره فيهم. عندي الماكس ديال تي 1 اللي هو هذا بلس 4 اولا تي جوج بلس 2، كناخد قلنا الكبيره. تي 1 ديجا لقيناها هي جوج، تي 2 ديجا لقيناها هي 4. دونك جوج بلس 4 هي 6، اي تي 2 اللي هي 4 بلس 2 هي 6، يعني كيعطوني نفس الرقم. دونك عاوتاني كنمشي ليفينمون 4. ليفينمون 4 قبل منه اف قبل منه جي، اش كيساوي؟ هو الماكس ديال تي 3 بلس 2 اولا الماكس ديال تي 2 بلس 4. تي 2 بلس تي 3 بلس 2 ولا تي 2 بلس 4، كناخدو الكبيره فيهم كتعطيني هي 8. تي 5 قبل منها تي 1 بلس 6 اولا تي 4 بلس 1. تي 1 بلس 6 ولا تي 4 بلس 1 هي 9. ابخي كنعمر هاد لي داتو بليتو. هنا كيكونوا لي داتو بليتو جوج، عندي تي 1 هي جوج، تي 2 هي تي 2 هي 4، تي 3 6، تي 4 8 اي تي 5 9. دونك انا عمرت لي داتو بليتو ديالي. ابخي كنمشي نحسب لي داتو بليتو انفيرسي. لي داتو بليتو انفيرسي كنبدا بالعكس، كنبدا بليفينمون التالي كوم ايفينمون انيسيال، يعني هو ليفينمون الاول. يعني تي 5 انا في هاد الحاله غتكون هي زيرو. ابخي كندير تي 4 اش كتساوي؟ هي تي زيرو بلس 1، هي تي 5 بلس 1. يعني قلنا تي 5 كناخدوه كوم ليفينمون انيسيال، يعني غيكون كيساوي زيرو.
عندي T5 بلس 1 كتساوي هي 1. T3 اللي هي T4 بلس 2 كتساوي هي 3. عندي T4 T2 هي الماكس ما بين T3 و T4، يا إما T3 بلس 2 أولا T4 بلس 4 كتعطيني هي 5. T1 هو ليفينمون 5 يعني T5 بلس 6 أولا T3 بلس 4 كتعطيني هي 7. T0 هو T1 بلس جوج أولا T2 بلس 4 هي 9. علاش حسبنا هاد لي داتو بليتو انفيرسي؟ باش كنلقاو لي داتو بلو طاغ، دونك